عسلامة ومرحبا بكم في وصفة جديدة اليوم كالعادة. أما قبل ما نبداو ما تنساوش باش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. وصفتنا اليوم باش تكون عصيدة قمح للصغيرات اللي عمرهم أكثر من 6 أشهر. المكونات عندنا كعبة تفاح مقصوصة مكعبات صغار و3 كعبات دقلة، نحطوهم مع كاس ماء على الغاز على نار هادية ونخليهم يطيبوا. وتوا باش ناخذوا 2 مغارف كبار فرينة قمح ونحلوهم مليح مليح في كاس ماء ونحطوها تغلي على نار هادية ونبقوا نحركوا فيها بشوية بشوية لين تطيب. كما تشوفوا لهنا عصيدتنا بدات تتبقبق، donc بدات تطيب. نطفيو عليها ونخلوها لين تبرد. ومن بعد ما حضرت غلتنا نصفوها من الماء ونحطوها مع العصيدة ونرحوها. عصيدتنا لهنا حضرت، صحة وبشفاء لصغيراتنا. ان شاء الله دبارة اليوم عجبتكم. ملتقانا في فيديو قادم.